دكتور، الوقت في دواء ناقص جدا. اخيرا سالت عليه صيدلي يقول لي في مثيل، وصيدلي تاني يقول لي في بديل. يعني ايه مثيل ويعني ايه بديل؟ انا محتاره اشتري البديل ولا اشتري المثيل. حلو قوي قوي السؤال ده، مهم جدا يا جماعه. كلنا نبقى عارفين ايه الفرق ما بين المثيل والبديل. المثيل ده زيك انتي واختك التوأم كده، انتوا شبه بعض في كل حاجه. والبديل زيك انتي وبنت عمك كده، انتوا من نفس العيله وبتتصرفوا نفس التصرفات، ولكن انتي غير بنت عمك، صح كده؟ طيب نتكلم علمي بقى. المثيل ده زي البنادول والبارامول، وزيهم برضو الادول، هو نفس الماده الفعاله اللي هي باراسيتامول، نفس الماده، نفس التركيز، نفس كل حاجه. ولكن بقى البديل زي البنادول والبروفين، الاثنين خافض للحراره، والاثنين يستخدموا كمسكن للالام. البنادول باراسيتامول، لكن البروفين ده ايبوبروفين. طيب يعني انا المفروض اشتري المثيل ولا البديل؟ المثيل ده ممكن تاخديه لانه نفس الماده الفعاله بنفس التركيز بنفس كل حاجه، يبقى انت تشتريه وانت مطمنه. ولكن البديل لازم نرجع للدكتور ونتاكد هل هو مناسب لحالتي ولا لا. لو عجبك الفيديو لايك وشير عشان تفيد غيرك، وما تنساش الفولو عشان يوصل لك كل جديد. ودمتم في احسن حال وصحه وراحه بال.